قبل 1000 عام من تأسيس دولة الكيان، كانت هناك مملكة يهودية تقع على أطراف أوروبا الشرقية، وهي المملكة التي لا تريد القوى العالمية المتحالفة معهم أن تعرفوا عنها شيئاً. كانت هذه مملكة الخرز، وقد امتد نفوذهم فيما بين البحر الأسود في الغرب وبحر قزوين في الشرق الذي حمل اسمهم، أي بحر الخرز، ومن القوقاز في الجنوب حتى الفولجا في الشمال. وفي العام 740 ميلادية اعتنق ملك الخرز وبلاطه وعسكره الدين اليهودي، وصارت اليهودية دين الإمبراطورية الرسمي، وبذلك أصبح يهود الخرز يعتبرون أنفسهم شعب الله المختار الذي يملك حق العودة إلى أرض الميعاد. وكان ذلك أمراً فريداً من نوعه عند الوثنيين، لأنهم كانوا يؤمنون بشامانية تينغري، وهي ديانة وثنية كان من بين سماتها المميزة عبادة القضيب الذكري، والحاكم هو الإله. ضمت إمبراطورية الخرز أعراقاً متعددة، منها الأتراك والبلغار والروس والمغول والمجريين، وشعوب المستعمرات الرومانية واليونانية في شبه جزيرة القرم، والقبائل السلافية والعشائر الإيرانية والمنغولية. ولعبت قوتها العسكرية دوراً رئيسياً في الحروب الرئيسية في المنطقة. في أوائل القرن السابع الميلادي ساعد الخرز الإمبراطور البيزنطي هرقل في حملته ضد الدولة الفارسية، وفي القرنين السابع والثامن دافعوا عن الحدود الجنوبية الشرقية لأوروبا ضد غزو العرب. ورغم أن النصر انتقل مراراً وتكراراً من العرب المسلمين إلى الخرز، إلا أن الهجمات المضادة العربية أجبرت الخرز في النهاية على الانسحاب بشكل دائم شمال القوقاز. هذه الحروب العربية الخرزية هي التي أوقفت فعلياً التوغلات الإسلامية في المسيحية الشرقية، وبالتالي عملت الخرز كدولة عازلة بين العالم الإسلامي والعالم المسيحي، ومنعت الإسلام من الانتشار بشكل كبير شمال جبال القوقاز. وهناك مجموعة من المصادر التاريخية المعروفة باسم مراسلات الخرز أرسلها حاكم الخرز باللغة العبرية إلى أحد حاخامات قرطبة بإسبانيا، يحكي قصة تحول شعبه إلى اليهودية. ولكن كانت هناك مشكلة. بحلول منتصف القرن الثامن أصبحت قوة الخرز نفسها مهددة من قبل قوتين عالميتين رئيسيتين: الإمبراطورية الرومانية الشرقية التي تركزت في بيزنطة من جهة، والانتشار السريع للعرب من جهة أخرى. كانت إمبراطورية الخرز التي تمثل قوة ثالثة مهمة موضع استمالة من هاتين القوتين، وحاول الضغط عليها لتبني دينهما. وبدا الأمر وكأن الخرز لا تستطيع الحفاظ على استقلالها السياسي والأيديولوجي إلا برفض المسيحية والإسلام، لأن أي خيار من هذين الخيارين كان ليخضعها تلقائياً لسلطات الإمبراطور الروماني أو خليفة المسلمين في بغداد. ولأن الخاقان، وهو اللقب الملكي الخرزي، لم يكن راغباً في الخضوع لهيمنة أي منهما، فقد فعل شيئاً ماكراً، حيث اعتنق الديانة اليهودية في عام 740 ميلادية، وأمر رعيته بفعل الشيء نفسه. وبذلك احتفظت الخرز بحيادها بين المسيحية والإسلام. ولم يكن تبني اليهودية رمزاً للاستقلال السياسي، بل كان أيضاً بمثابة توازن للقوى بين الخلافة الإسلامية والإمبراطورية البيزنطية المسيحية. بلغت مملكة الخرز ذروة قوتها خلال القرنين 11 و12 قبل أن تهزم الخرز في النهاية ويدفع إلى أوروبا الشرقية بسبب الغزو المغولي. إن الخرز إذن لم يكونوا بني إسرائيل في التوراة بأي حال من الأحوال، بل كانوا من المتحولين إلى الإيمان، وهم الآن ما يسمى بالإسلام.
انتهت الحروب مع الإمبراطورية الإسلامية والبيزنطية باحتلال عاصمة الخرز على يد سفياتوسلاف الأول ملك كييف بين عامي 965 و 969. أعقبها انهيار الإمبراطورية الخرزية وظهور دولة كييفان روس التي تشمل روسيا وبيلاروسيا وأوكرانيا. في عام 1976 صدر كتاب القبيلة 13 للكاتب اليهودي البريطاني المجري المولد آرثور كويستلر، الذي وجد بعد سنوات من البحث المكثف أن الأشكال هم من نسل الأمة الخرزية، وهم أساس الشعب اليهودي في أوروبا الشرقية، وأن الجزء الأكبر من اليهود المعاصرين ليسوا من أصل كنعاني بل من أصل قوقازي. ففي القرن الثاني عشر الميلادي قامت في محاولة بدائية استهدفت استعادة الأراضي المقدسة بالقوة، وكان مؤسسها يهودياً خرزياً يدعى سليمان بن دوجي بمساعدة ولده مناحيم، وكاتب يهودي من فلسطين، وراسلوا كل اليهود البعيدين والأقربين في كل البلاد المحيطة بهم، يقولون أنه حان الوقت الذي يجمع الله فيه شعبه، شعب إسرائيل من كل البلاد، إلى أورشليم المدينة المقدسة. وذكروا بأن سليمان بن دوجي هو إيليا أحد أنبياء التوراة، وأن ابنه هو المخلص المنتظر، ولكنها لم تنجح. في نهاية القرن التاسع عشر ظهرت حركة أخرى تزعم أنها وطنية بقيادة ثيودور هيرزل، الأب الروحي للدولة اليهودية، وكان من المجر وهي بودابست الآن. كانت تهدف هذه الحركة إلى إيجاد حل لما يسمى مشكلة الشتات اليهودي في قارة أوروبا. برجاء دعم الفيديو بالإعجاب والتعليق ونشره على نطاق واسع حتى لا يقع تحت التقييد والحذف.